زينب. Don't worry. يلا guys، كبسوا كبسوا كبسوا. والله دبر عافية. والله كبسوا، يعني مسكين، بارح هو مكنة مليون، يلا. گیڕ. اليوم. دەبێت قسە بکات، دەزانم نادرێتن لە فکرم چوو قسان بکەم لا بکەم کامران. اوكي، يلا، منو يريد تغني او قل بالتعليقات، بس والله اذا اجيت ما غنيت، اوكي. بنين، تعال بنين مالك. اوكي، بس دزني طلبة guys. هسه ماكو. ايه مالك اخو. اوكي، thank you مينا. أوه. يلا ملاك، السلام عليكم. الو، باوع، والله بالتعليقات يمكن اكتب يوم الف مرات اني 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 اني، هسه اجت ما احكي. ما اعرف ليش يسوون هيك. الو. الو. إيه، بسم الله، شلونك؟ هلا، جواني. ها؟ جواني. ثواني، هاي بعدين، انا سوراني. شلوني؟ ما ترد. شنو ما تريد؟ والله ما رديت. هسه راح اغني or not؟ بربك تابعني يوتيوب، بربك. بقوة. انت قولي بالتعليق الف مره اني اني اني، اغني بعدين اتابعك، اوكي؟ يلا. يعني لازم نغني؟ لازم. حيل والله صوتي ما صاير هيجي. يابا والله هم اني صوتي مو حلو، يعني انا اقول لك والله، يلا، اذا انا غنيت كله راح اطلع برا من ال live. يلا احكي. تعرفون باكر عندي باكر نتائج، راح إيه، أطق من القهر. إيه. خايفة. ايه، كلنا عرف. المهم غني. راح نغني. يلا. لجا لجا. لا لا لا، مو هاي هلا. ليش؟ ليش بس اني لا. لا. هاي غنيتي، ما اقدر اقول لا تشلتش. اوكي، بدل. ايه، دقيقة. واحد. دقيقة، يقعد مستعجل. ها، ايه. ثلاثة. بس والله في أربعة. فشل، حالة الفشل، عمود تتابعني راح أغني. راح اتابعك، والله اذا غنيت انا راح اتابعك. حلفت. والله. بس شوية راح أقول، يعني صوتي ما حلو. يابا اوكي. بعدك عني. بعدين اذا انا اضحك اقول ليش انت اضحك بعدين. يلا. زعل مني، يلا. بعدك عني شغلني كسرني. خلصت؟ الله، ما أقدر أكمل بعد الفشل. تمام، صوتك يعني اكو مشكلة، بس انا قلت لك والله راح اتابعك. تمام. عرفت صوتي ما بي مشكلة. يلا، اخر واحد، خلي مرام يجي واغني وبعدين خلص. يلا ملاك، bye bye. ليش يا معودة، ليش؟ والله اتابعك. خلينا نبقى، حرام. هلا. شلونك؟ والله الحمد لله. شو تريد أغني؟ على كيفك. هندي؟ ها؟ ايه. هندي؟ هندي، يلا، بس مو لا تشا. اوكي، أكيد، that's your song. yeah, exactly، يلا. तू है तो जन्नत मेरी، तू है मेरा जुनून، तू है तो मन्नत मेरी، तू है रूह का सुकून، तू ही अखियों की ठंडक، तू ही दिल की है दस्तक، और कुछ ना जानू मैं، बस इतना ही जानू। يلا guys، كبسوا كبسوا. والله حلو صوتك، برافو. عافية. والله. بس شوي اليوم أنا مريضة. يهبل يهبل. والله كفو. ما بلاعيمي متأذية. 10 والله، good. مثلي بلاعمك واقع. أتوقع هاي خامس مرة أغني هنا. حلو، ما شاء الله، أول مرة أفوت. بنات، بربكم ما صار في حالة الفشل؟ لا، بدون كاميرا، لا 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 لا. لا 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 لا، نحن نشوف، انت لا تشوف. Okay. Mission بيار كيتي. زلنا شو سكتت؟ ده بس جاي تحجون فما اقدر احكي. احكي والله. اني ولاك، okay. زين، زلنا شو ما غنيتينا؟ موجود. Guys، كبسوا. شنو؟ كبسوا، خلي ما 5. فهمت. انا ما غني، انا صوتي ابد مو حلو، ابد ابد ابد. ليش؟ والله صوتك حلو. اني لا. لا guys، كبسوا. من وين زلنا؟ شنو هالقد يعني مبينة من غير دولة، من بغداد، يعني من العراق. مو قلت. عراقية اني. أنا راح أنزل. عراقيين، ندري عراقيين. Okay، كلنا يلا، bye bye. عراقيين. اني من بغداد، وانتي؟ من موصل. أوه. ما هم حي سماح، قريبة على المخمور. ها. ما نقول. ما اعرف. شنو اسم المنطقة؟ مخمور قالت. حي سماح. عيسى شنو؟ حي سماح. سماح شنو؟ امي اعرف. أمك تعرف حي سماح؟ إيه. راحت. هلا خالة. سلمني عليها. أوه. يلا. سلم لي ماما، السلام. عليها. شلونك خالة؟ هلا عيني. ما سمعنا أي شيء. صح، ما سمعنا. هو قال هلا عيني. هلا فيك. يلا ملاك، زينب. No, follow back me. اي والله نبقى. همين اسوي مشرفة على مود اقدر اثبت اي شيء. تمام، اتابعك والله. يلا. Bye bye. Bye. Bye bye. يطردنا، الله يوكلك يطردنا. صحيح، صح والله، مل من يمه. والله مو هاي، خلاص ترى العب ويانا. تحملنا. والله مو هاي. وما ونحن متابعينه والله. ايه. الله. صحيح، صح. زنوا بربش تابعيني. شوف خالة ابنك، شوف شو يسوي. اي والله، انا شوف Bye. خالة. طردنا. لا لا، خليه براحته، طبعا ضوجناه، يلا bye. لا والله مو هاي، بس انا راح العب ويانا. زنوا بربك ابقي. أنا زنوا والله راح ابقى انا. لا لا. هو ما يقبل يعني، فاحنا ما عندنا سالفة. هو ما قال لا لا لا، عادي، خلينا نبقى. لا لا، عادي والله، انا من خجلت، والله خجلت يعني، okay. ابقي حياتي، ابقي. ايه، شكو ماكو؟ كل شي ماكو، بس باكر نتائج. اوه. والله بس كنت تدري خايفة ذاك بابا الساعة يعني قمت ابكي. بالعراق ايه. الوقت متأخر يعني، ف هي الساعة 2. احنا هسه يمنا ب2. إيه، بس انا باكر راح اسوي بث على الساعة يمكن 8، يعني 9 عراق، 10 عراق ان شاء الله، مو Okay. احسن؟ قلت 3. لأنه وصلنا. أحسن البارحة لما أذن يلا سديت البث، بقوا متأخر. Sorry. Okay، عاد عاد. هو الحق الصبح يفتح بث، بالليل نحن مجبورين نبقى. لا لا لا. صحيح، والأغلب عنده امتحانات همينة. اوه عثمان، merci mon frère. ديرها زينب، ملك. Okay، bye. Bye bye. طردنا. مع السلامة، مع السلامة. Bye. والله. Bye، يلا تصبح على خير، يلا bye. تعرفون اطلع لو نزلنا نزلنا. نزلنا والله. يلا bye bye زينب، bye bye ملك. Bye. عاش العراق. بس. هسه راح العاب.